السلام عليكم الخوت، كدايرين نتوما؟ هانيين منين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى والله تكونوا بخير وعلى خير. على فين المشكل كاين هنا؟ كما شفتوا، الحمد لله فقت، انا قدرت نفقت مع الصباح بكري وانا نضرب بواحد الجريه ومشيت درت l'entraînement. واحد الدري درينا مزيان. قبيلة فاش بديت الفيديو قلت لكم السلام عليكم، يلاه بغينا نبدا الفيديو، بنحاول نتغلب على ديك القضية ديال انني نهز التليفون هكا في الزنقة ونهضر، ولكن فيها خير. كنت غادي يلاه بدا نهضر هكا ويتوجي واحد الدري تيجري حتى هو وكا درت هكا التليفون طفيتو، قلت له السلام عليكم، صافي داز داكشي بخير. ايوا ما عرفت، صعيب هاد اللعبه، خصني نلعب عليها كل نهار ان شاء الله نحيدها، ديال انني نضشر من بنادم. هو راه ما نضشرش من بنادم، هو يجيك اللعبة تاع انك تكون هاز التليفون وتهضر هكا مع التليفون، السلام عليكم خوت نتاعي بني هكا مشكل. ولكن ان شاء الله كل نهار دابا نحاول كل نهار نعود نصور هكا في الزنقة مع تيسر كل نهار باش نتغلب على هاد القضية هادي. هو من واحد الناحية راه ما كاين اللي تيدير حوايج خايبين وما تي ما فهمتي كيفاش، ما عنده السوق في البشر، ولكن راه حتى انا ان شاء الله قريب هذاك الشيء المداومة كل نهار بشوي بشوي حتى كان نحيدوها ان شاء الله ويكون خير، وما تعرف نعودو نديرو حوايج جداد. كلشي زين الحمد لله. خلاصة القول هو انني الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى انني فقت مع الصباح، والحمد لله انني باقي حي، يعني باقي عندي فرصة جديده، وكل يوم هو خطوة جديدة باش تفتح صفحة جديدة ويكون خير ان شاء الله. اي هو واحد الغلط درت هو انني قبل ما الناس نسيت ما حطيت الاهداف، ماشي نسيت ما حطيت الاهداف، كان عليا خصني ننعس بكري ولا نساهم ولا ننعس بكري باش نفيق الساعة ما نعستش بكري مزيان باش نفيق. درت مع الدري صاحبي نجري واحد الجريه، شحال هادي ما جريت انا وياه، هو تنجري بوحدي، هو كنت درت انا وياه l'entraînement مع كان تيتري معايا شحال هادي. خلاصة القول هو انني خصني نوض قبل ما الناس، نحط الاهداف ديال النهار، داكشي اللي خصني ندير باش نفيق ونتم غاجي عليه. دابا راني فقت بين ان شاء الله بين دوش، وهو راه عندي داكشي في راسي ولكن قدرت ننسى، ماشي كي بحال كتبتيه بغيت طبقو. دابا نمشيو نديرو داكشي اللي بيدار ويكون خير والقادم افضل، كلشي الله قريب. حنا جينا دابا للدوش هي المعلم. الصراحة كنت قبيلة فاش طلعت بنجيب الفوطه وسميتو باش ندوش، بدات يدخلني العكز مع عيد، تنقول واه مالي لا حاجة نمشي نعس، نعسي واحد السويعه عاد نفيق عاد نضربها بشي تجويشه ندير، ولكن هذا ماشي عذر. داكشي علاش قررت انني نمشي ونعمر سطلة الماء كيما شفتو ونبدا نكب عليها الماء بارد. الصراحة دابا عرفتي سخون وبنكب عليا الماء بارد، عرفتي كيف نحس؟ ما عرفتش بيضرب خير. اول حاجة دابا هي بنعسو. الاصوات الزوينة هي هادشي، شوف عرفتي الا كنتي ما تقدرش تدوش بالماء بنعطيك واحد اللعبة بيديرها زرب تغلب، بحال انت واقف دابا هنايا وبتحنق زعما تحنقيزه، بيت قبض هاد السيله ولا الرشاشه بيت تلقاها بتحسب 1 2 3، المشكل انا راه سخون، 4 ديك اللعبة تاع 4 ونص، 4 وسميتو، 4 لا لا 5. أحسن حاجة اش وقع كاع؟ اش وقع؟ نضرب عاوتاني واحد الشهور لا يوصف لا يوصف. كان قبيلة اي بيبي واحد شحال لي ثواني ولا دقيقة قبيلة كنت هضرت معاكم قلت لكم ما رزق ليا وشو دابا، شو باش تعرف التاثير تاع الماء بارد. اما كاين ما ولكن خصك غير من نجرب الماء بارد. كنهضر مع راسي وتجي ما دوش بالماء بارد، راه الماء بارد زين جوك كذا توقفت. انت كان عندك شي افكار سلبية كنتي تقول راه خليه، وانت دابا قلتي بارك حيد كي بحال ديك النهار دوشتي بالماء بارد ماشي درتي داكشي خصو يدار، دير داكشي اللي خصو يدار. هيا كي بحال الاحمق تاع من تنهضر مع راسي خير. دابا نكب عليا الماء بارد ونمشي نشوف داكشي الاخر اش خصو يدار. السلام عليكم. الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى اننا قررنا دابا اننا استطعنا اننا ندوشو. عرفتي عندنا واحد النعمة وما حاسينش بها، عندنا النعمة تاع اننا نعمه الصحة وهي اعظم نعمه. انك قادر دير بزاف تاع الحوايج اللي بنادم ما قادرش ديرهم. واول نعمه، اللي هي اول نعمه قبل كاع من الصحه، هي نعمه الاسلام، الدين، اننا مسلمين. تصور كاين شي وحدين تيعبدوا حجره، تيعبدوا فيران، تيعبدوا قروضه، فياله. حنا بعدا تنعبدوا الله سبحانه وتعالى، فهمتيني كيفاش؟ هاد نعمه الصحه، انك قادر دير بزاف د الحوايج. كاين اللي ما تيشوفش مسكين، كاين اللي ما عندوش رجليه، كاين اللي ما عندوش يديه. يعني قول الحمد لله على كل حال. ما تفيقش وانت طالع لك الدم. على اسيدي الا فقتي مع الصباح ودرتي داكشي اللي خصو يدار، فقتي مع الصباح، ترينيتي، جيتي دوشتي بالماء بارد، قصيتي قصيص، درتي داكشي اللي خصو يدار، ما غاديش يكون طالع لك الدم وكامل شغلك، بتكون فرحان. الله الا شوف، والله الا هاد التجربة الحمد لله بخير وعلى خير. تفيق l'entraînement، ولكن يقدر شي نهار ما يكونش هو هذاك، ولكن انت خصك تقاد المزاج. ما يمكنش النهار كامل وانت طالع لك الدم، راه بتجيبها في راسك، ما كما قال لك بتفقد الانتاجية ديالك، ما باقيش تقدر دير دوك الحوايج اللي خصك ديرها. داكشي علاش انت programmer راسك، عرفتي راسك انت خصك تقاد واحد الخطة تبقى غاشي عليها. فقتي مع الصباح، انت عزيز عليك الرياضة هكا والدوش، يقدر ما تمشي اسيدي، ما تمشي كاع تجري، هي في بلاصتك، هي في بيتك، تريني، تحرك هكا، traction الكرش شويه، خدم هكا la souplesse، فهمتيني كيفاش؟ ضربها انت عرقتي، دوشه بالماء بارد، كسيس، بتمشي للعمل ولا الدراسة ولا بدير داكشي اللي خصو يدار، ويكون خير ان شاء الله. واهم حاجة هي انك خصك تحط واحد الخطة اللي تمشي عليها. كما قلت لك انا قبيلة نسيت ما كتبتها، ولكن كتبتها، هي كتبتها وبنت تم غاجي عليها. الحمد لله بعد ما دوشت دابا درت ديك القرعة تاع، نسيت القرعة تاع، شتي كون كنت حاط خطه كون ما نسيت. نسيت شي قرعه تاع الماء ما حطيتها في الفريغو، هي حطيتها في الفريغو يجمد ان شاء الله، ونخشيو وجهنا في الماء مثلج، راه زين باش نزيدو نطوقطو عاوتاني، عاد نشوفو واش يقدر نديرو القيلوله ولا ما نديروهاش، نديرو شي ساعه. ولكن كي بنخشيو عاوتاني الماء وجينا في الماء بارد بيتزاد الجهد عاوتاني، وباش نكملو النهار ونكملو النهار بالحماس، ويكون خير ان شاء الله. نشوفكم واحد شوي بما ما تجمد القرعه. السلام عليكم اخوان، القرعة هي فيها الثلج جامدة كما تشوفون ما سيدي، فيها الثلج. دابا نكبوها، ما علينا نكبوها. انتبهوا الينا، ها هو سيدي، حيدو هادشي هذا، بسم الله. داك شوية الثلج اللي بقى، واخا تيبان هاد القرعة هادي باردة، حقرتها قلت زعما ما فيهاش الثلج كثير، ولكن باردة. شوفها معايا، بسم الله. واحد الحاجة لاحظتها، كنت ديك الساعة فاش نطلع راسي هكا تيبقى تيقطر الماء كثير، ودابا فاش نديرو كما تيقطر هو تيقطر واحد شوية. اكتشفت ان ديك الساعة كنت نخشي راسي وشعري حتى هو تيهز الماء، فاش نديرو هكا تيبقى تيستقطر الماء، وتا نقول ما الصوت ما كاين ولا الشعر اللي ما كاين. عانيه فيها خير، بسم الله. شوف ديري داكشي اللي خصو يدار، واخا ما رشقاش لك على داكشي يديرو، فهمتي كيفاش؟ هكا غدير الحياة. تتكون انت مول على plan تتسق في plan اخر، ولكن هاني هكا ديال الدنيا كما قلت، بعد ما لقاها كيباها. كاين اللي مقاده عنده من هادشي وجا من هادشي، وكاين اللي قاده من كاع ما كنت مول. انا بين اختي راسي دابا في الماء وجي قلت لك راسي وجاي في الماء، باش كنت بين نجي يلاه تكيت حطيت المخدة، خويت البلاصة، قاديت البلاصة فين تكا، قلت القيلة واحد الساعة تخرج لي واحد ال plan، مشيت تسخرت وانا نقول طالع طالع طالع، تسخرت راه نشوف ديك القرعة واش تجمدات، شدها واحد شي جمدات وانا نعسها ونخشي فيها وجهي. ودابا تيقول لي هاد الراس كمل مسح وجهك ونعس واحد السويعه، حيت البارح ما نعستش بكري وفقت بكري اليوم بنعسي واحد السويعه، فهمتي كيفاش؟ منها ترتب الافكار اللي عندك ومنها تعرف اش بغيت دير. ويكون خير. نتشافوا مورا القيلوله. دابا نقول لكم واش درت القيلوله ولا لا. احنا غاديين، حياة زوينه. السلام عليكم اخوان. عرفتي دابا راه الليل هذا تا الناس، تفكرت بالله انني ما كملتش الفيديو. اش طرا ليا قبيله؟ ناس القيلوله صافي، ناس تافقت مبربش مع العصر صافي. الحمد لله درت داكشي اللي بغيت. اليوم درت بزاف ديال الحوايج، داز النهار بسلام حتى دابا بين الناس. وتنقول خصني شي حاجه، خصني شي حاجه. نسيت ما كملت الفيديو، ما قلت لكم بلاتي الناس القيلوله وقلت لكم كي جا داكشي. الحمد لله داز النهار بسلام، نتمنى الله يكون غدا حتى هو بخير وعلى خير. الناس باش غدا نفيقوا بكري ويكون خير ان شاء الله، والقادم افضل. وما تنساش تعطينا الراي ديالك في التعليق. خير.